يا صيادين، شوفهم نطوا صح، لا تقولوا شيء ولا شيء. في تصوير بحر، وهذا تصوير سمك الحالي انا، عشان ما تقولوا شنو سمك ابو حسين، تقولوا سمك ابو حسين وسمك ابو حسين. هذا سمك انا لحاله وسمك ابو حسين لحاله. ابو حسين راح يوافيكم.